الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. ما شاء الله. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ما شاء الله ما شاء الله أستاذ. ومن أوفى بعهده من الله. ما شاء الله. اللهم صل وسلم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. ما شاء الله ما شاء الله. شيخ مسعود. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. سبحان الله. فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
الله
ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ